بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرة تانية بنرجع للقناة، بس إن شاء رب العالمين المرة دي هنرجع وبقوة كبيرة جدا. وزي ما وعدتكم إن إحنا كنا هنتكلم على بعض المواقع والأدوات المهمة اللي تفيدك كفرونت إند أو كديفلوبر عموما في مجال البرمجة. وإن شاء رب العالمين النهاردة معانا تمام موضوع من أهم المواضيع اللي أنا بتسأل عليها: إزاي ألاقي شغل كفرونت إند أو كبروجرامر عموما تمام في أسرع وقت. انا كلامي هيكون ليكم كمبرمجين تمام، بس يعني هحدد الاشخاص او هحدد المجال اللي هو مجال الفرونت اند ان شاء رب العالمين، وهتكلم عنه باستفاضة في الفيديو ده. فالفيديو بتاع النهارده تمام هكلمك فيه عن موقع من اهم المواقع، وهو موقع وظف. موقع وظف ده يا شباب موقع مصري 100% موجود، تقريبا دلوقتي عدى 8 9 سنين تقريبا. تمام موقع 95% من الوظائف اللي عليه موجودين في المجال التقني تمام، والمجال اللي هو خاص بالسوفت وير بشكل عام. طيب، طبعا انت هتكتب بس في جوجل تمام وظف، وهيفتح لك الموقع اللي انت شايفه قدامك ده. طبعا عشان تعمل بروفايل او تكريت اكونت عليه مفيش اي مشكله خالص. طبعا انت لازم تكريت اكونت علشان تقدر تستخدمه وترفع السي في بتاعك وتدور على شغل وتلاقي شغل. وهنا لو انت عاوز ايه، عاوز تسيرش على وظيفة معينة. طبعا انا هنا مسجل على الموقع ده بقالي كتير، فهخش لوجن تمام، وهنا بيقول لي هتخش باستخدام ايه، فاقول له باستخدام جوجل تمام. وهنبدأ مع بعض كده ايه واحدة واحدة، وهعرفك الدنيا ماشية ازاي. طيب، سيبك من كل الكلام ده، بص بقى. هنا بيقول لك اكسبلور، استكشف. ده بعض الوظائف اللي نازله في المجال. انا السي في بتاعي عامله تمام كفرونت اند، فهو بيشوف السي في اللي انت عامله كفرونت اند تمام، وبيجيب لك الوظائف اللي عباره عن او زي السي في بتاعك. فانا هنا سينيور فرونت اند، وهنا برضو نفس الكلام، دي الوظائف ودي الشركه. وبيقول لك ايه المتطلبات بتاعه الشركه دي، وبقالها كام يوم منزله الاعلان ده وخلافه. الموقع ده هو يعني مجتمع كده ما بين الناس اللي عايزه تشتغل والشركات اللي عايزه ناس تشتغل معاها. طيب انت راجل دلوقتي ما تعرفش اي حاجه، انا هنا عامل البروفايل بتاعي. انت لما تيجي تسجل طبعا هتعمل بروفايل تمام، ترفع السي في بتاعك. لو انا جيت هنا على اديت بروفايل، ماشي، هنا جنرال انفورميشن، الصوره الشخصيه بتاعتك وخلافه. طبعا هنا البيانات بتاعتي تمام، وتكتب البيانات اللي انت عايزها. وبعد كده هتحط ابلود سي في. السي في ده تمام اخر تعديل ليا كان 23 ديسمبر 2024، يعني انا من ساعه اخر حاجه وانا ما عدلتش السي في بتاعي تمام. هو النسخه اللي موجوده اللي انت شايفها دي. طبعا انت لو عايز ترفع واحد جديد امسح ده واعمل ابلود لحاجه جديده، او لو انت عملت سي في جديد، او لو انت بتدور على شغل جديد تمام، فعملت ابديت للسي في بتاعك، ارفع السي في بتاعك هنا. علشان من خلال السي في هيبدأ عنده محرك البحث بتاعه، هيشوف بعض الكلمات المفتاحيه اللي موجوده في السي في ويرشح لك اليه لبعض الوظائف اللي موجوده. هنا طبعا الاكسبيرينس بتاعتك، السكيلز، الاديوكيشن، كلام من ده، كل الكلام ده انت تقدر تحطه على البروفايل بتاعك. بس انا ريحت دماغي، عملت بس انفورميشن عني، الصوره الشخصيه واسمي وخلافه، وحطيت السي في وشكرا على كده. وتعالى نبدا نستكشف الوظائف هتبدا ازاي. لو انا دخلت على الابليكيشنز دي، الابليكيشنز اللي انا كنت مقدم عليها، يعني دي الوظائف اللي موجوده. فعندي هنا شركه بنايه كانت طالبه سينيور فرونت اند ديفلوبر تمام، وهنا قال لي ان كونسيدريشن، يعني هم حطوني في وضع الاعتبار، حد يتصل بيا لان هم شافوا السي في بتاعي ولقوه مناسب وخلافه. طبعا في حد قبل ما يكلموني كان هم قفلوا اصلا الايه الوظيفه طالما عليها كلوزد كده، ولو انت مش مناسب هيقولوا لك ريجكتد بدل كلمه كلوزد، ان هم خلاص مش عايزين حد، او الوظيفه خلاص شفنا حد قبل ما نكلمك وخلافه تمام. زي ما انت شايف كده. طب تعالى دلوقتي، انا هنا راجل عاوز اسيرش على وظيفه فرونت اند او موبايل ابلكيشن او موبايل ديفلوبر اسف، او اي او اس ديفلوبر، ايا كان الوظيفه. دي الاقسام بتاعه المجال. طبعا المجال زي ما انت شايف، لو انا عملت سيرش بص بيقول لك انت هنا بتشتغل هنا في لو انت محاسب، لو انت في التسويق، لو انت في الايديتنج، لو انت في الكوبي رايت، لو انت هنا في الموضة، لو انت هنا في السيلز المبيعات. عندك حاجات كتير قوي تمام.
بس الاغلب الوظائف اللي موجوده على موقع وظف كانت كلها تخص المجتمع التقني. فتعالى هنا لو انا عايز اسيرش دلوقتي والله على فرونت اند، فاجي اقول له فرونت اند ديفلوبر واقوم عامل كده سيرش. فهيبدا يسيرش ويجي يقول لك بقى بص كده، قال لك انا لقيت 147 وظيفه. 147 وظيفه تخص مجال الفرونت اند. فادي اول وظيفه من 18 ساعه. الناس اللي بتقول لك احنا مش لاقيين وظائف، الناس اللي بتقول لك احنا بنذاكر والسوق ما فيش فيه وظائف، انا كتبت فرونت اند ديفلوبر طلع لي 147 وظيفه موجودين. فاخرهم من 18 ساعه، يعني مجال الفرونت اند مطلوب تمام بشكل مستمر. عندي هنا سينيور فرونت اند برضو، هنا اسم الشركه، ونفترض تعالى هنا بيقول لك انا محتاج الاكسبيرينس اكتر من 5 سنين تمام في مجال السوفت وير ديفلوبمنت، ويكون كمبيوتر ساينس، يعني مش حد خريج كمبيوتر ساينس مثلا. طب انت هتيجي تقول لي هندسه انا مش خريج كمبيوتر ساينس اقدم عليها؟ هقول لك خد بالك ان اللي بيرفع الوظائف دي على الموقع هنا كشركه هو الاتش ار. فالاتش ار انا قلتها لك قبل كده في مليون فيديو، تمام؟ الاتش ار بيبقى مطلوب منه حد يتوظف في مجال الفرونت اند، فبيقوم داخل على جوجل كاتب ايه السكيلز اللي انا محتاجها، لو خد من المدير ايه المؤهلات اللي عايزه يكون معاه وخلافه، ويقوم كاتبها لك هنا. فممكن هو يكون مزود اصلا من عنده كمبيوتر ساينس، يعني هو دخل على جوجل لقى ان الناس اللي شغاله في الفرونت اند خريجه كمبيوتر ساينس، فقام كاتب كمبيوتر ساينس من عنده. طب انا هندسه لو انفورميشن سيستم اقدم؟ طب انا لو معايا حاسبات قسم مش عارفه ايه اقدم؟ قدم طبعا، طالما انت الوظيفه بتاعتك فرونت اند وخبرتك 5 سنين ابعت السي في بتاعك وما تقلقش. هو لو مناسب معاهم هيكلموك، مش مناسب خلاص ريجكتد والامور منتهيه، مفيش اي مشكله. لكن انت ما تجيش على حاجه زي دي وتقول اصلا انا مش خريج كمبيوتر ساينس، ملهاش اي علاقه خالص. فاهمني؟ طيب ده من 18 ساعة زي ما انت شايف، وده اسم الشركة، ودي السكيلز او المتطلبات اللي هم عايزينها، الريكويرمنتس اللي عايزينها فيه. هنا سينيور فرونت اند من 8 ايام، وتفضل تتصفح الايه الوظائف زي ما انت شايف قدامك كده. ولنفترض دلوقتي هندسة تمام، خد بالك كلها من 9 ايام 10 ايام. بص لو انا نزلت شوية تحت كده، قال لك من شهر. من شهر ولسه الوظيفة مفتوحة. يعني هندسه ده رافعينها من شهر زمان حد اتوظف؟ لا، هو طالما سايبها ما عملهاش كلوزد تمام يبقى لسه ما لقاش حد. فبص هنا كده قال لي your profile meets the requirements of this role. بيقول لك ان السي في بتاعك تمام السكيلز اللي موجوده فيه مناسبه جدا للوظيفه دي. يعني هو عرف منين؟ ما انا قلت لك السي في اللي انت عملته واللي انت عملت له ابلود وكتبته تمام رفعته، هم عندهم تمام زي كده اداه بتشوف السي في والسكيلز اللي انت كاتبها جواه وتقارنها بالسكيلز او الريكويرمنتس اللي هم طالبينها. هم طالبين هنا من سنتين لخمسه، فانا السي في بتاعي مثلا فيه اكتر من 7 سنين خبره تمام. هنا مثلا بيقول لك احنا عايزين اكسبيرينس مثلا مش عارفه education ليفل، هنا مش محدد. يعني انت ممكن تقدم وانت طالب، ممكن تقدم وانت معاك ماجستير، ممكن تقدم وانت معاك دكتوراه. السالري هنا تمام، هنا عن طريق مكالمة التليفون او عن طريق الانترفيو عموما بشكل شخصي يعني. هنا طبعا انت لازم أن تكون شغال في مجال السوفت وير ديفلوبمنت ماشي. هنا السكيلز اللي هم عايزينها تايب سكريبت، جرافيك ديزاين، رياكت جي اس. ايه علاقة الجرافيك ديزاين دلوقتي بالتايب سكريبت بالرياكت جي اس؟ ده بيؤكد على كلامي ان الاتش ار تمام هو اللي حاطط الوظيفة، فممكن يكون حاطط حاجة من الشرق على حاجة من الغرب ملهاش اي 30 لازمة او ملهاش علاقة. هتخش على الديسكريبشن اللي هنا تمام وتقرأ الديسكريبشن كده واحدة واحدة تمام. ده الديسكريبشن بتاع الوظيفة. بيقول لك والله احنا الشخص اللي احنا عايزينه مسؤول ان هو يعمل واجهات اماميه باستخدام الرياكت جي اس والتيل ويند سي اس اس تمام. عايزينه يتعاون مع اليو اي، كوليبريت وذ يو اي يو اكس ديزاينر تمام لتحويل التصميم لويب اكسبيرينس، لموقع حقيقي تفاعلي. يعني هم عايزينك دلوقتي ان انت تبني واجهه اماميه باستخدام الرياكت والتيلويند، عايزينك تتعامل مع المصمم اليو اي واليو اكس تمام وتاخد منهم التصميم وتحوله لانتر اكتيف ويب سايت. عايزينك تعمل كذا وكذا وتشوف البرفورمانس بتاع الويب سايت تمام، وتشوف الكروس براوزر كومباتيبيليتي تمام، مشاكل الموقع مع المتصفحات زي جوجل كروم وفايرفوكس تمام وبعض المتصفحات التانية. ده المقصود بها كلمة كروس براوزر كومباتيبيليتي. يعني ايه يا هندسة؟ يعني ممكن الموقع بتاعك يكون شغال حلو قوي على جوجل كروم وتلاقي فيه مشكلة موجودة على موزيلا فايرفوكس، فهم بيقول لك لا احنا عايزينك ايه تشتغل
وتعمل لنا شغل على الاتنين، على المتصفحات كلها. تمام. تكتب كود، كلين كود، تمام، تمشي على البيست براكتس والديزاين باترنز. تمام، تعمل شويه حاجات كده، دي الخصائص اللي هم طالبينها منك. فده هم اللي عايزينه في ده. هنا الريكويرمنتس، هنا السكيلز بقى الاساسيه اللي لازم تكون موجوده عندك: الرياكت، الجافا سكريبت، ال HTML CSS، تيل ويند، اكسيوس، الفيتش اي بي اي، الويب باك او البابل، تمام، الجيت وخلافه. لقيت ان انت مؤهل في الكلام ده. زي مثلا هنا هو بيقول لي انت السي في بتاعك فيه الكلام ده، او السي في بتاعك فيه الشغل ده، فقدم. فانا لو عملت ابلاي فور جوب مثلا وانا معاك اهو، هنا بيدي لك كده ايه، كام سؤال كده بسرعة، تمام، علشان يفلتروا السيفيهات. يعني مثلا بدل ما في 1000 واحد يقدم، لا، ده مجرد مجموعة من الأسئلة عشان نوفر على نفسنا كده، اللي هو الشركة يعني. بدل الألف، لا، أنا هيوصلني بالظبط مثلا 200 300 سي في بدل الألف. بيقول لك هنا أنت عندك مثلا اكسبيرينس في الشات نوتيفيكيشن ديفلوبمنت، اه ولا لا؟ تمام. هنا بيقول لك بليز انتروديوس يور سيلف ان انجلش. وهنا عامل لك ريكورد. يعني انا لو فتحت الريكورد المفروض ان انا اقول له اسمي، تمام، خريج ايه، تمام، تقديري ايه، شغال فرونت اند كام سنه، شغال في اخر شركه كانت شركه ايه، كنت شغال فيها ايه، وخلافه. هنا بعد كده بيقول لك do you have experience in ERP system؟ عندك خبره في الاي ار بي سيستم؟ اه عندي خبره، ما عنديش خبره. طب انت لو جيت قلت له نيو وانت ما عندكش، ممكن هو يكون عنده عايز حد فرونت اند ويكون بيتعامل مع نظام الاي ار بي. طب انا ما عنديش. فخلاص هو ممكن يكتفي بالكلام ده، او يشوف السي في بتاعك، وهل ممكن احنا مثلا مناسب لينا، فنديك فترة سماح معانا في الشركة، مدة شهر شهرين ثلاثة، نعلمك وتبقى مثلا شخص جونيور في الحتة دي لحد ما تبقى شخص كويس، وبعد كده نعتمد عليك اعتماد كلي، ولا ايه بالظبط؟ تمام. بقول لك انت مستعد ان انت تبدأ دلوقتي؟ يعني هل انت لو انت شخص دلوقتي والامور تمام، هل انت تقدر تنضم لينا في الفتره الحاليه حاليا يعني؟ اه ولا لا؟ معنى السؤال يعني انت على ذمه شركه تانية، تمام، ولا لا؟ طب انت هتسيب الشركه التانية في خلال قد ايه، وهكذا. فهنا بيقول لك ايه، ممكن تسيب لنا مجموعه من الاعمال بتاعتك. يعني انت دلوقتي هم عايزين يتفرجوا على الشغل بتاعك، هتيجي تقول لي طب ما السي في موجود. طالما هو سألك السؤال ده، حط له بعض من اللينكات بتاعت المشاريع بتاعتك. المشاريع بتاعتك حاول دايما تختار افضل مثلا 3 مشاريع وما تزودش عن كده. وبعد كده بيقول لك واتس يور اكسبرت واتس يور سالري اكسبكتيشن. توقعاتك ايه للمرتب بتاعك؟ انت مثلا عايز تيجي تقول له والله انا عايز اخد 15، عايز اخد 20، عايز اخد 30. ممكن الوظيفه بتاعتهم البادجت مثلا تكون 25، تمام، فانت تطلب 40. فهنا في جاب يعني إيه؟ يعني في فجوه ما بين المرتب اللي انت طلبته واللي هم قايلينه. هم بيقولوا عارضين 25 وانت عاوز 40. ففي الحاله دي تمام، لا انت مش مناسب معانا. طب السي في بتاعي كويس وانا شخص خبره بس نقطه السالري لا، في حته تانيه. فاهمني؟ طب طالما هو سألك السؤال ده، حط دايما الرقم اللي انت محتاجه. يعني سيبك من محمد الرافع شغال بياخد مليون جنيه، سيبك من واحد صاحبي شغال بياخد 10000 جنيه. انت محتاج ايه؟ انت بيتك بيمشي بكام؟ انت ظروفك وبيئتك وحياتك بتمشي بكام؟ طب وما تبخسش نفسك حقها علشان مثلا الشغل، بل بالعكس، انت لما تيجي تقول له انا عايز 4 5000 جنيه، طب ما هي يقول لك ده عمره ما اشتغل في شركه قبل كده. لكن انا مثلا لو جيت قلت لك مثلا ايه، والله ده شخص خبره 5 سنين وفي كذا وكذا وكذا، 5 سنين، هنقول مثلا انا عايز 30000 جنيه ولنفترض، تمام، ممكن هم يكونوا عارضين 50 وانت قلت 30، هيوافقوا على طول. فاهمني؟ طيب لو السؤال ده مش موجود واتسأل لك في الانترفيو، فاهمني، لو السؤال ده مش موجود واتسأل لك في الانترفيو، برضو قول الرقم اللي يعجبك، بس خليك انت بقى واد ايه، واد فاهم شويه. قول لهم هي البادجت اللي انت حاطينها للبوزيشن ده كام. خلي الاتش ار هو اللي يقول لك والله احنا حاطين هنا 40000 جنيه للوظيفه. فخلاص ماشي، مفيش مشكله، موافق عليهم. فاهمني؟ ده على اساس يعني ان هم ايه، عاجبينك يعني، وان انت ما عندكش مشكله في ال 40000 جنيه. فهو لما يقول لك بدل ما انت كنت ممكن تطلب 20 وهو عرض 40، فانت ضيعت على نفسك النص بالنص. بس طالما هو حاطط لك السؤال هنا، خلاص جاوب. طيب فانت هنا بتقدم على الوظيفه، لو انت تمام في الوظيفه دي، الاتش ار بيجي له نوتيفيكيشن ان انت قدمت، هيخش يشوف السي في بتاعك ويشوف اجابات الاسئله دي مناسبه معاه ولا مش مناسبه. والله مناسبه، خلاص تمام، هيقوم عامل ايه، يتصل بالرقم بتاعك اللي موجود في السي في، تمام، او هيبعت لك مسج
مثلا على الايميل بتاعك، بس دايما دايما موقع وظف بيكون اتصال هاتفي. فاهمني؟ فانت عندك 147 وظيفه، فانت تيجي تقول لي انا مش لاقي وظائف فرونت اند. انت اللي ما بتدورش كويس. موقع وظف ده اشهر موقع موجود في الشرق الاوسط حاليا، بيقدم خدمات، خصوصا في مجال السوفت وير والديفلوبمنت. انت ممكن كمان تدور هنا في السيتي بتاعتك او الدوله. لو انا والله هندسه انا عايز ايجيبت، او عايز الامارات او السعوديه او اليونان، خد بالك ان انت هنا كمان ممكن تلاقي فرص تدريب. في شركات ممكن تدربك، وفي شركات ممكن تسفرك تتدرب بره. يعني هنا في 9 وظائف موجودين كفرونت اند موجودين في الامارات. فهنا مثلا بقول لك فول ستاك تيم ليد، هنا انجولار فرونت اند ديفلوبر، هنا ويب ابلكيشن ديفلوبر، هنا مثلا تيم ليدر. فاهمني؟ فانت هنا برضو ممكن تلاقي وظائف ان انت تسافر من خلالها. فعندي هنا هندسة عدد سنين الخبرة. انت عايز وظيفة خبرتك قد ايه؟ والله انا خبرتي 3 سنين. خلاص دور في ال3 سنين المن واحد، والماكس مثلا 3 سنين. فتعالى هنا، والماكس 3. فهو هيجيب لك دلوقتي اخر حاجه ايه؟ اخر حاجه تمام في الوظائف اخرك 3 سنين. طب ال5 سنين اللي هي كانت الاكسبيرينس اللي انا كنت بقدم عليها معاك دلوقتي من شويه، خلاص بقى حصل فلتره. فانا هنا مثلا لو دخلت على الوظيفه دي، فهنا بيقول لك هنا ايه؟ انا محتاج جونيور ليفل اهو، او فريش جريد، اللي هو جراديويتد. يعني انا محتاج حد لسه متخرج او حد لسه فريش في المجال. يعني انت متخيل ان انت خبرتك هنا من 6 شهور مثلا لسنه، فانت متاح ان انت تقدم هنا. فبيقول لك ابلاي اون كومباني ايه، ويب سايت. يعني انت روح قدم في موقع الشركه نفسها. لو انا ضغطت هنا كده هيوديني على موقع الشركه اللي منزله الوظيفه دي. تمام. فهنا على ما يفتح بقى هيسألك شوية أسئلة ويقول لك سجل دخول وشوف الريكويرمنتس اللي احنا بنقولها وطالبينها اهو. تمام. الشركة اسمها اكسوبا. تمام. اي اي. وهنا فرونت اند من 3 ل 12 سنة. ماشي. عندي هنا كذا وكذا وكذا زي ما انا قلت لك كده، والريكويرمنتس والسكيلز وخلافه. عاجبك الدنيا؟ اعمل ايه؟ اعمل ابلاي. ماشي، وشكرا على كده. طيب يا هندسة، يبقى انت هنا بتدور في موقع وظف، موقع وظف، موقع فيه كل حاجه. انت خبرتك سنه هتدور في الوظائف بتاعتك، خبرتك 2 3 10 هتلاقي هنا. انا دلوقتي كتبت بس فرونت اند طلع لي 147 وظيفه. حتى الوظائف اللي موجوده بقالها شهرين و3 شهور قدم عليها، هي لو كانوا لقوا الشخص المناسب ما كانوش لسه هيسيبوها مفتوحه. لما بيلاقوا حد او ان هم يلغوا الوظيفه مش عايزين حد دلوقتي، بيقوموا عاملين عليها كلوزد، فخلاص ما عادش في حد يقدر يقدم. انا لو وريتك الابليكيشنز مثلا بتاعتي، كنت انا مقدم اخر حاجه انا قدمت عليها. طبعا هنا هو بيقول لي ايه كومبليت، علشان انا دخلت عشان اقدم بس انا ما قدمتش. فهنا كنت انا مناسب من شهرين، قدمت انا على سينيور فرونت اند في الشركه دي. فهنا تمام، حطوني ان كونسيدريشن، يعني هيتصل بيك او هنكلمك. بص انت لو وقفت عليها بيقول لك ايه؟ ان الموظف تمام هيبقى شاف اهتمام بالسي في بتاعك وخلافه. هنا كل ده كده كلوزد. طب تعالى نخش على الصفحه رقم 2. كلوزد كلوزد كلوزد. تمام. هنا شافوا السي في بس ما خدوش اي اكشن، شافوا السي في بس ما خدوش اي اكشن. نفس الكلام لو دخلت هنا، هنا شايف زي ما انت شايف كده. فانا قدمت. طبعا الكلام ده دخل في 3 سنين واربع سنين وخمس سنين زي ما انت فاهم. طبعا انا لما بكون مثلا سبت الشركه او المكان اللي انا فيه، قبل ما بسيبه مثلا بشهر شهرين بقوم داخل مقدم. تمام. وما بقدمش انا على وظيفه، انا بقدم مثلا على 10 15 وظيفه بتناسبني. ففي منهم اللي بيشوف السي في وما بياخدش اكشن، في منهم اللي بيتصل بيا، في منهم اللي بيحطني في وضع الاعتبار، في منهم اللي ريجكتد انت مش مؤهل. بس مش مؤهل ان انت تشتغل معانا، لا، انت ممكن السكيلز بتاعتك اعلى من اللي احنا طالبينها، او انت طلبت سالري اعلى من البادجت بتاعتنا فريجكتد، احنا رفضناك للجزء ده. فاهمني؟ طيب يبقى انت هنا موقع وظف انا شرحت لك فيه كل التفاصيل بتاعته. لو انت دخلت هتخش على البروفايل بتاعك، حط السي في. طبعا انا رافع السي في بتاعي كملف بي دي اف. انا رفعت السي في كملف بي دي اف. فاهمني؟ فبالنسبه لهم بقى اللي بيخش على البروفايل بتاعي بيخش يشوف الايه الكلام ده، وانت اشتغلت فين قبل كده وكنت موجود فين وخلافه. طبعا الكلام ده قديم، بقالنا دلوقتي 8 9 شهور تقريبا انا ما عملتش ابديت للبروفايل.
فهتلاقيها قديم شويه. هنا بقى الابليكيشنز اللي انت قدمت عليها، هنا اللي انت عملت لها سيف، اللي هي كانت دخلت دماغك مثلا زي اللي احنا مقدمنا عليها دي دلوقتي، تمام، وما كملتهاش، بيقول لك كومبليت ابليكيشنز. وهنا اكسبلور اللي هو تمام، استكشف انت الوظائف اللي هم بيرفعوها. هنا بقى هتلاقي بقى من يوم، من اتنين، من تلاتة. هنا فرونت اند ديفلوبر اهو، محتاج سنة خبرة، فاهمني؟ هنا فرونت اند ديفلوبر محتاج 4 سنين خبرة، هنا محتاج سنتين، وهكذا. الموقع التاني برضو، عندك مين يا هندسة؟ الموقع التاني لينكد ان. موقع لينكد ان، لينكد ان انت هتعمل عليه بروفايل، ولينكد ان ده من المواقع المهمة جدا، تمام، لو انت عاوز تسافر بره مصر وبرضه كذلك جوه مصر. فانا دلوقتي هندسة، انا دلوقتي مثلا عايز اعمل فرونت اند، تمام، واقوم عامل كده بس. عملت سيرش، طبعا انت بعد ما تسجل وتعمل البروفايل بتاعك وترفع السي في، نفس الخطوات اللي انت بتعملها في موقع وظيفي. طيب انا عايز ايه يا هندسه؟ انا والله يا باشمهندس عايز، انت كتبت فرونت اند، فرونت اند عايز منشورات عنها، عايز ناس شغاله فرونت اند، عايز جروبات فرونت اند، عايز منتجات، عايز مدارس، عايز كورسات، عايز وظائف. فانا اقول له جوبز. فهنا فرونت اند كم واحده؟ 610 وظيفه. فانت متخيل الرقم؟ عشان انت بتيجي تقول لي انا بذاكر وخايف، انا بذاكر والسوق مفيش فيه شغل. انا قلت لك 100 مره الشركات محتاجه ناس صحاب خبره، مشاريعهم كويسه. وقلت لك خد بالك، انت لو مش صاحب خبره وريتك الوظائف اللي هي نون وفريش جراديويتد، فما فيش فيها مشكله، او خبره سنه، فبرضه مش حجتك الخبره. هنا 610 وظيفه. شوف انت الوظيفه المناسبه بتاعتك. هنا دي اول وظيفه، وجايب لك التفاصيل ناحيه اليمين. لو انا ضغطت مثلا على وظيفه، ونفترض سيرفر فرونت اند ديفلوبر، وضغطت عليها كده، جاب لك التفاصيل بتاعتها اهو. وبيجيب لك كمان تفاصيل عن الشركه. هنا بيقول لك اكتر من 100 ابلكيشن، اكتر من 100 واحد قدموا على الوظيفه دي، والشركه بتاعتنا موجوده في الجيزه، في في مصر، تمام. وبعد كده هنا بيقول لك ايه التفاصيل الخاصه عن الوظيفه. واقرا عن الوظيفه، عايزين السكيلز اللي هم طالبينها في حضرتك. طب انت بقى يا هندسه، انا ناقصني مثلا التايب سكريبت. ذاكر يا عم التايب سكريبت. انت عرفت دلوقتي الشركات هي طالبه مين، طالبه ايه السكيلز اللي عايزاني، اللي عايزاها تكون موجوده فيا كفرونت اند. وظيفه مثلا فرونت اند محتاجين تايب سكريبت، طب انا ناقصني تايب سكريبت، ذاكر. طب انا ناقصني جيت، طب ما تذاكرها. التيل ويند يا هندسه لقيت اكتر الشركات طالباها، خلاص يبقى بقت مطلوبه، ذاكرها وحطها في السي في بتاعك. انت بتذاكر، انت مش خسران. كل ما هتزود السي في بمهارات وسكيلز، كل ما كانت فرصتك ان انت تتوظف اسرع، هتاخد المرتب اللي انت عايزه. تمام كده. وبعدين هنا بيقول لك about the company اهو يا هندسه، دي الشركه، والشركه فيها تمام 200 موظف. شركه يعني محترمه، فيها 200 شخص. شركه مش ستارت اب، مش صغيره ومش كبيره قوي. طيب واحد يجي يقول لي هندسه انا عايز فرونت اند بس مش عايز في مصر، انا عايز مثلا اسافر المانيا. هتيجي هنا في اللوكيشن فوق، هتكتب شيل ايجيبت وهتكتب جيرماني، هيطلع لك كل الوظائف اللي موجوده في المانيا. هنا مثلا فرونت اند انجينير اهو، امازون اللي موجود في المانيا طالب فرونت اند. لو ضغطت انا هنا، بص رافع الوظيفه من 3 ايام. هتيجي تقول لي انا هشتغل معاهم وهيسفروني المانيا، والله على حسب الايه، الديتيلز اللي هم كاتبينها هنا. تمام. يعني ايه يا هندسه؟ يعني مثلا يا باش مهندس، هم عايزيني اشتغل من البيت معاهم، هشتغل ريموتلي، او هسافر ليهم. ايه الحاجات اللي هم هيوفروها لي؟ كلام من ده في تفاصيل. التفاصيل لو انت السي في بتاعك مؤهل هتلاقيهم بيكلموك. دخلت الانترفيو، عديت من الانترفيو الاول، دخلت على التاني، على التالت، بيناقشوك. طب انت هتيجي متاح تيجي؟ طب انت عندك مشاكل؟ طب انت هتشتغل من البيت؟ فهم اللي هيقولوا لك ايه الوظيفه وايه التفاصيل بتاعتها. تمام كده. فطبعا هنا تقدر تشوف الوظائف المناسبه ليك في اي دوله من خلال لينكد ان. وطبعا انت لو دخلت هنا على البروفايل بتاعك، فيو بروفايل، طبعا برضه انا مش مهتم بلينكد ان، يعني انا كل ما بشتغل في مكان بركن البروفايلز بتاعتي على اي ابلكيشنز، تمام، لحد ما اخلص، او عقدي هيخلص مثلا قبلها بشهر باتنين، تلاقيني دخلت على لينكد ان، ظبطت البروفايل تاني، ظبطت السي في، دخلت على وظف، الكلام من ده، بدات اقدم وخلافه.
تمام. هنا البروفايل بتاعي، انت شغال ايه، كنت خريج اكاديمية ايه. تمام. هنا مش عارفة ايه، شوية تفاصيل، التفاصيل زي ما انت فاهم كده. تمام. وشكرا على كده. ممكن تلاقي شركات بتخش تكلمك في المسجات ك اتش ار. يعني مثلا هنا، ولنفترض دول اتش ار من شركات من بره مصر، فهم شافوا السي في بتاعي. احنا لو انا دخلت هنا كده مثلا، تمام، هي بتقول لي مثلا هنا دي بنت شغاله اتش ار مثلا، موجوده في شركه في السعوديه. هي واحده اجنبيه بس شغاله في شركه سعوديه. تمام. شافت السي في بتاعي كفرونت اند، دخلت عرضت عليا عرض، ايه رايك تشتغل معانا؟ احنا شفنا السي في كويس، تمام، زي ما انت شايف كده وخلافه، ودي الحاجات اللي احنا طالبينها منك، ودي السكيلز اللي احنا عايزينها في السي في وخلافه. فايه رايك؟ فانا قلت لها اه انا انترستد، ابعتي لي شويه، تمام، وشكرا على كده. هي لسه ما ردتش. بس الكلام ده طبعا من 13 يناير، فاهمني؟ فطبعا كل ما السي في بتاعك كان اكتر، كل ما هتلاقي وظائف بتجيلك، تمام. مش انت اللي بتدور على الشغل، الشغل هو اللي بيدور عليك. وانا قلتها لك قبل كده 200 الف مره بس انت ما بتصدقش. طول ما انت بتزود مهاراتك، طول ما انت بتكسب ثقه في نفسك، طول ما انت هتكسب فلوس، طول ما الناس هي اللي هتحتاجك مش انت اللي هتحتاج للناس. انا ما دخلتش بعت للبنت دي مسج، هي شافت السي في، هي اللي دخلت عرضت عليها العرض. تمام. لو انا دخلت هنا هتلاقي دي برضو داخله تعرض عليها عرض، بتقول لي ادخل معانا فين؟ في تيم الفرونت اند. تمام. دي موجوده فين يا هندسه؟ والله مثلا دي اميره بكر، دي مصريه دي، ايا كان يعني، فاهمني؟ فده انا كده شرحت لك موقعين من اهم المواقع اللي موجودين في مصر، تمام، وهيساعدوك ان انت تشتغل في مصر او تسافر بره مصر. تمام. عرفتك برضو هتلاقي خبرات ازاي، وهتلاقي الشغل بتاعك ازاي، وتظبط السي في بتاعك. لو انت عايز تعرف تظبط السي في، هتلاقيني عامل لك على التشانل بتاعتي فيديو بكلمك فيه عن السي في، ايه اللي انت المفروض تكتبه في السي في وتقسمه ازاي وخلافه. تمام. ان شاء رب العالمين اكون بس بسطت لك الامور ووضحت لك الدنيا على الموقعين دول باستفاضه. واسف ان انا لو طولت عليك في الفيديو، بس انا بحاول اقول لك كل حاجه وما اخبيش عنك اي حاجه خالص. فما تنساش ان انت تدعمني بلايك وكومنتس وتعمل سبسكرايب على الشانل، وبلاش تتفرج وتمشي. تمام. اعمل سبسكرايب، مش هاخد منك فلوس، تمام، بس هتساعدني، تمام، ان انا انتشر بشكل افضل واطور من محتوايا بشكل افضل. والفيديوهات اللي جايه كتير هتبقى خاصه بمجال السوفت وير، تمام، وخصوصا مجال الفرونت اند. هعرفك على بعض الادوات وبعض المواقع اللي تستخدمها في الشغل، وازاي برضو تجيب شغل كفريلانس، وازاي ترد على العملاء، تمام، وخلافه. تمام. بس كده. واشوفكم في فيديو جديد ان شاء رب العالمين، والسلام عليكم.